الغرور الأمريكي هو الذي يدفع باتجاه تصعيد الأمور ضد روسيا من خلال استخدام أوكرانيا كطعم كمصيدة ضد الرئيس بوتين. ما يسمى بالعقوبات هي مسألة غير شرعية، بمعنى أنها ليست جزءا من ميثاق الأمم المتحدة، إذن العقوبات ليست شرعية. هذا واحد. اثنين، إذا كانت هذه الدولة العظيمة اللي اسمها أمريكا تعجز عن الحديث دبلوماسيا مع دولة أخرى، يعني من يعجز عن الحوار مع الآخرين معناتها المشكلة عنده مش في الطرف الآخر. ثلاثة، التجربة أثبتت أن فرض العقوبات تضر بمن يفرضها وبالآخرين، والضرر هو للشعوب ليس للحكومات. إذا في إمكانية للحل الدبلوماسي لماذا لا؟ سفك الدماء لا يمكن أن يكون أحد مع سفك الدماء. نحن مع إيجاد حل، لكن ليس حلا من أجل الحل، وإنما حل يكون منطقي عقلاني يحفظ مصالح الجميع بما في ذلك مصالح روسيا.